نروح إلى الحياة الزوجية. طبعا الحياة الزوجية يوجد فيها معترك في الحياة مما يطرأ على تغيير إحدى الأطراف كبعض السلوكيات الغير مرغوبة فيحدث الانفصال. متى يكون الانفصال محترم راقي خاصة بوجود الأطفال وحماية الأطفال أيضا من الأضرار النفسية اللي ممكن يتعرضوا لها؟ كل هذا رح نتعرف عليه من خلال ضيفنا معنا بالاستديو الدكتور أحمد المسند، المستشار الأسري والتربوي والاجتماعي. يعطيك العافية وشكرا لك على وجودك معنا. أهلا وسهلا، يا مرحبا أستاذ الله عطوة. حياك يحييك الله. أهلا دكتور. أستاذ تفضل. نواف، الله حياك يحييك. الله، أهلا أهلا وسهلا. وسهلا. نورتنا في الاستديو. هذا نوركم ما شاء الله، ونور اللي شاهدنا على الشاشة الله يسعدك. ما شاء الله. طبعا موضوع شيق دكتور، ودنا نبحر فيه شوي. ودي اقول لك يعني هو في البدايه اليوم الله ما شرع الطلاق الا هو خير للطرفين، بس اليوم الضحيه مين؟ الضحيه الطفل يا دكتور. نبغى يعني من وجهه نظرك تشرح لاي انسان قدر الله انفصل كيف ان لا تدخلون طفلكم عشان لا يروح ضحيه الطلاق هذا. حلو، بداية جميلة جدا ورائعة. احنا لما نتكلم أساسا عن الانفصال أو عن الطلاق بين الأزواج، الطلاق الطبيعي لما ما يكون في محبة بينهم، لكن لما يتزوجون وفي الحب موجود وبعدين ينجبون الأولاد وأطفال، بعدين يصير في أثر خارجي جديد. بمعنى ممكن ضرر يقع على الزوجة بسبب تعاطي المخدرات لزوجها، ممكن الإهمال البيت من قبل الزوجة وانشغالها بأمور ثانية، أمور تطرأ فيكون في ضرر على الزوج أو على الزوجة، فبالتالي يحدث الطلاق. احنا نقول اليوم زي ما احنا النادي ونعمل دورات دائما للمقبلين للزواج، اليوم قاعدين نسوي دورات لمين؟ نسوي دورات للمقبلين على الطلاق. يعني اللي بيتطلق ولا بتطلق نقول لا تتطلقون بس كذا من رؤوسكم، خصوصا اللي عندهم أولاد لازم يجون في المركز، يجلسون مع مستشار يتكلم عن حقوق الأطفال وكيف يكون الطلاق مدني وحضاري. والطلاق المدني والحضاري يحتوي على 3 أركان في وجهة نظري. أولا الاحترام والتقدير، النضج والإدراك، أخيرا قضية ما قبل الطلاق وما بعد الطلاق من الحقوق لأولئك الأطفال. لما يحدث الطلاق دكتور ما بين الأبوين سواء الأم والأب، هناك من يعاند هؤلاء الآباء أو الأمهات. يعني في مثلا نقول الحما أو العم، يعني سواء من قبل أبو الزوجة أو أمها أو من قبل أم الزوج أو أبوها، يعاندوا بعض الأهل، يعاندوا بعض، يعاندوا المتزوجين اثنين اللي مقبلين على الطلاق، ولكن تايه من بالهم عموما. يعني مثلا أنا أعرف شخصيا ناس بأنه اثنين أقبلوا على الطلاق، احنا خلاص حننفصل ولكن بطريقة راقية، انه انا وياكي مو متفقين، ننفصل مع احترام الطفلين اللي عندنا، يكون نشوفهم بطريقة دورية، يكون في احترام بطريقة النفقة. ولكن هذه الاتفاقية الراقية خربها الأجداد اللي هي الأم والأب. هناك عند يصدر من قبل هؤلاء الأجداد سواء من قبل الزوج أو المطلق أو المرأة أو الرجل. إيش ممكن تنصحهم بأنهم لا يخربوا هذه الدائرة؟ يعني خاص إذا كان في طلاق راقي لا تتدخلوا، لا تخربوا الاتفاق هذا لأنه في أطفال. صحيح، هي المشكلة بالشخصيات الهشة. احنا لما يجينا زوج متردد او شخصيته هشة تربى على انه يكون بهذا الشكل ويتزوج، مع الاسف يكون عنده ضعف في اتخاذ القرارات، يسمح للاخرين انهم يدخلون الدائرة الخاصة فيه وفي زوجته. وهذه المشكلة. ساعات ممكن اذكر عندي زوج حضر في المركز مسكين، يعني اطرح عليه اسئله ابغاه يجاوب، يقول ممكن اتواصل مع الوالده. ليش؟ تواصل من ضعف الشخصيه اللي موجوده عنده، انه يرجع للوالدة. هذه الشخصيات الهشه. مشكله الشخصيات الهشه الان لما يتزوجون فعلا تصير في مشاكل مثل ما ذكرتي، تدخلات الاهل في حياتهم، فبالتالي هم اللي ياثرون عليهم، لكنهم نسبتهم قليله للامانه، ما هي النسبه الكبيره. المشكله اللي نعانيها اليوم انه في تثقيف من يريد أن يسير هذا المسار. يعني أنت خلاص شفتي أن الصالح لك الانفصال بسبب ضرر وقع من زوجك، المفترض أنك تأتين المركز ويجي زوجك للمركز ويفهمون ما هو الطلاق الحضري المدني الراقي اللي نحافظ على الأولاد اللي هم كبش الفداء في قضية الزواج إن صحت التسمية. طيب دكتور، يعني مثل ما تفضلت، كثير الفترة الأخيرة بعد ما ينفصلوا ينسون أنهم كانوا يوم من الأيام متزوجين، فتبدأ تتغير العلاقة
من يعني علاقة محترمة إلى غير محترمة. ترى أنتم مجرد ما أنكم انفصلتوا ترى في النهاية يعني بينكم ود، لا تنسون الود هذا اللي كان بينكم، لا تحولون العلاقة إلى علاقة سيئة. فإيش وجهة نظرك في الشخص اللي يحول بعد الانفصال، أو الإنسان أو الإنسانة بعد الانفصال يحول العلاقة 180 درجة إلى غير محترمة وما يحترم شريك حياته؟ يا سلام، وكأنك تذكرنا وتقول تذكروا قول الله عز وجل ولا تنسوا الفضل بينكم في قضية الانفصال والطلاق. صحيح. فعلا اللي قاعدين نشوف اليوم أنه في شخصيات مضطربة. متى أعرف أن الشخصية مضطربة؟ لما يكون عندها تناقض. بمعنى اليوم وهم سعيدين في حياتهم مسافرين وطالعين يكتبون كلمات جميلة ورائعة بالسناب وغيرها من وسائل التواصل الاجتماعي. صحيح. وتصوير وحاجة فظيعة. نجلس شهور أو أقل أو أكثر نتفاجأ أنه بنفس الوسائل اللي هم استخدموها بدأوا ينشرون معلومات عداوة بشكل عجيب جدا، وكل واحد يطلع عيب في الثاني فرضا ويقول فيه وما فيه، وينسون أنه هذول الأشياء ممكن تحتفظ للمستقبل، خصوصا لما يكون عندنا أطفال. المشكلة هم الأطفال اللي يكونون ضحية واللي نقول عليهم بكرة هيطلعوا على في بالضبط المستقبل لما على ما يكبروا. حصل في ناس بيحفظون الرسائل ذي، بيقولون شوفوا هذا أبوكم، هذه أمكم اللي كانت ترسل وكانت تعمل وكانوا يعملون. الفكرة الآن الأطفال اللي احنا نقول عليهم أنهم ضحية، الطفل الآن المفردة عنده مو زي الكبير. الطفل ما يقدر يعبر في حالة انفصال أبوه وأمه، هو ما عنده مشكلة في قضية الانفصال، بس أحيانا تعبير الطفل مثلا البكاء ترى تعبير على أن الطفل في مشكلة في قضية أبوه وأمه. لا، هو ما عنده مشكلة، ممكن يعيش بين أب وأم ناضجين مدركين فاهمين الانفصال الحضاري المدني بدون مشاكل، وياخذ كل حقوق الحنان من الأب ومن الأم وكل حاجة ياخذها. بس المشكلة لما تعرف أن طفلك بعد الانفصال مثلا تجيه آلام جسدية، مثلا في المعدة دائم يشكو في معدته، مثلا لو نفرض عنده ربو يجيه مرة بالسنة صار يجيه كل شهر تجي عملية الربو. لما نقول عنده اضطرابات في الجهاز الهضمي، في الأكل، اضطرابات في النوم، تأثر على صحته. ترى صمت الطفل تغير شخصيته، مما كان حركه كذا صار صمت. ترى هذا دليل انه في مشاكل كانت بين الزوج والزوجة وما زالت المشاكل هذه تجي. كيف نعرفها احنا؟ لما الطفل يروح لما ابوه يجي ياخذه بالزيارة، ياخذ اطفاله، يقعد يتكلم على مين؟ يتكلم على أمه. صحيح. وين راحت وين جت، هي ما ادري ايش، وهي المفترض ولا العكس. ممكن الأم تبدأ تحقق مع الأطفال ويستخدمون الأطفال كأداة لللمس والهمز، وأداة مع الأسف في اضطراب في شخصياتهم من الصغار. لذلك الشخصيات الوسواسة، الشكاكة، اكتئاب، ويصابهم طبعا يصابهم اكتئاب الأطفال. طيب طبعا يعني إضافة على كلامك دكتور، أنه يكون أيضا هناك أداء ضعيف جدا في الدراسة والإنتاج المستقبلي بما يخص الأطفال ما بين الأبوين المطلقين. أنا بس ودي نكمل معك الحديث بقية، بس إحنا هنروح إلى استطلاع كاميرا برنامج صباح السعودية رصدت الآراء في موضوعنا. خلينا نسمع ونشوف ونرجع نكمل الحوار. لابد خاصة إذا كان فيها أبناء لابد يكون فيه أقل يعني علاقة ود واحترام لمصلحة الأبناء. يعني لابد أن يكون فيه تواصل بين الأم والأب، لأنه في ثغرة من الثغرات ممكن تكون تؤدي إلى الابن إلى أماكن يعني غلط أو إلى مواقع غلط. والله يعني هم يعني إذا بغوا يزوروه في بيته ويجون عندي عادي، بس العلاقة منفصلة، يعني ما بيني وبينه ولا شيء، خلاص شيء وانتهى. المفترض والواقع أنه يكون الصمت والهدوء والاحترام بين الطرفين عشان الأطفال، يعني هذا الشيء الأساسي من ناحية نفسية لهم، والحياة هي والنصيب هذا مكتوب، وحتى بشرع الله موجود هالطلاق والانفصال. بس أهم شيء أنك تواظب على هالأطفال وتربيتهم تربية حسنة بين الطرفين. يعطيهم العافية على هذا الاستطلاع، وفعلا يعني الكلام اللي قالوه صحيح. أنا بس ودي من هذا المنطلق أن نقول أن ودنا دكتور أن نسوي حملة، وإن شاء الله يتعاونوا معنا، أن اليوم أي أحد
يروح المحكمة يطلق، قبل الطلاق إجباري أنك تاخذ دورة على أساس توعي الأب أو الأم في مرحلة بعد الانفصال، خاصة وأن إذا كان في الطفل أطفال، لا يروح ضحية. خاصة إذا في أطفال. بالضبط. فودنا نصيحة من عندك يا دكتور، وبرضو يعني نبغى تفاعل على هذه الحملة. جميل. طبعا احنا صار لنا فترة وحنا يجينا الزوج والزوجة بالمركز اللي ناويين يتطلقون، وخصوصا اللي عندهم أطفال، هم يجون ونقعد نتكلم معهم على يعني على المباشر، ونعلمهم انه هذول الأطفال ترى ما لهم ذنب، انتم اللي سبب وجودهم في هذه الحياة، انتم قررتوا الانفصال، لازم تحافظون على نفسياتهم وانه ما يكون عندهم اي اضطراب من الاضطرابات. هذا من جهة. من جهة أخرى أنا أنصح أيضا الآباء والأمهات، أقصد الأجداد، أنا أنصحهم أنهم ما يتدخلون نهائيا في حياة الولد أو البنت، الزوج أو الزوجة. أيضا لازم يدرك الزوج والزوجة أن تغيرت مسمياتهم الآن وصاروا إيش؟ أب وأم. جميل. إن شاء الله تكون مثل ما تفضلت أنها تكون رسمية وثابتة في المحكمة، دورة قبل الطلاق إن شاء الله. دكتور أحمد، يعطيه العافية دكتور أحمد. فعلا المسند المستشار الأسري والتربوي الاجتماعي موضوع جدا